التشريعي. سيادة المستشار مساء الخير. مساء الخير يا فندم. اهلا بيك مرة اخرى. هل هناك جديد؟ هل طرحت تعديلات اخرى؟ كنا بنتكلم مع الاستاذ ضياء بالامس على تعديلات، هل طرحت تعديلات اخرى حول هذه المادة؟ بداية طبعا انا بتحدث عن لجنة الاصلاح التشريعي، اما اذا كان هناك مذكرة مقدمة من نقابة الصحفيين بالتعديلات اللي هي مطروحة على المادة 33 لمجلس الوزراء الموقر، فيرجع في ذلك في المقام الاول للسيد المتحدث الرسمي باسم مجلس الوزراء. لكن اذا ما طرحت هذه التعديلات على مجلس الوزراء وادرجت على جدول الاعمال كتب ان شاء الله، ففي هذه الحاله اذا ما ارتأى مجلس الوزراء ان يعدل في نص الماده تحقيقا للمصلحه العامه، ففي هذه الحاله لابد ان تعاد هذه الماده مره اخرى لقسم التشريع بمجلس الدوله لابداء الراي بشانها اعمالا للدستور. هذا ما وبالتالي هي مش هترجع ليكم مرة أخرى في لجنة الإصلاح التشريعي؟ لا، لن تعود مرة أخرى، لكن لابد من إعادتها مرة أخرى لقسم التشريع، باعتبار أن قسم التشريع لزوما وفقا للدستور أن يقوم بمراجعة أي قوانين بما فيها أي تعديلات على مواد انتهى من مراجعتها. لو لك أن يعني أنا هنا بسأل بقى يعني المستشار وليد المنشاوي القانوني، ربما بعيدا شوية بس عن منصبك الرسمي في لجنة الإصلاح التشريعي، لو لك أن تعدل هذه اللجنة سيادة المستشار، يعني كيف يمكن أن تعدلها بحيث أن أنت يعني تصل إلى حل وسط في هذا الأمر لا يتعدى على الحريات وعلى يعني التغطية الخبرية، وفي نفس الوقت يعني يوازن مع حقوق الدولة في حماية الدولة من الإرهاب؟ وانا اتحدث كقانوني زي ما حضرتك اشرت في المقام الاول. لا شك ان الصحفيين كقطاع من القطاعات المهمه وكسلطه من السلطات القائمه في الدوله تحرص على مصلحه هذا الوطن. ده اول شيء. ثاني شيء، مفيش حد بمنع عن العقاب، لازم نتفق. طبعا ده بلا شك. عن الدوله مش فئه فوق الفئات الاخرى، سواء صحفيين او قضاء او اي فئات في المجتمع، كلنا نعمل لصالح هذا المجتمع. نعم. لكن أنا أقول إن المادة 102 في قانون العقوبات يوجد تجريم على بث أخبار كاذبة ودعايات مثيرة من شأنها تكدير الأمن العام والمصلحة العامة وما شابه ذلك، فهو نص قائم في تجريم قائم. أنا في رأيي الشخصي كقانوني لابد أن يكون هناك توازن في التجريم، بمعنى أن يكون هناك عقوبة الحبس أو الغرامة. الحبس أو الغرامة وتترك للقاضي لتقدير مدى جسامة الفعل. قد يكون الحبس في حالة إذا ترتب على هذه الإذاعة تكدير الأمن العام أو إلقاء الرعب بين المواطنين أو ما شابه ذلك، اللي هو الأثر المترتب على بث الأخبار الكاذبة. وأن تكون هناك غرامة مغلظة إذا لم يترتب هناك أثر، وده بيترك للجهة التحقيق والقاضي. لكن إن هي تبقى حبس مطلق بتختلف من واقعة إلى أخرى وفقا لخطورة كل واقعة على حد. هذا رأي قانوني شخصي بعيد عن منصبي، حتى لا يكون القاضي عندما يحكم بالجريمه يكون العقوبه الحبس فقط امامه. ده بتبقى فيها تشدد بالنسبه للقاضي الذي يحكم، بيتلمس البراءه في هذه الحاله ويترك له تقدير كل واقعه على حد حسب خطوره عن المجتمع في المقام الاول. وماذا عن فكره الغرامه بس يا سياده المستشار؟ يعني كان الكلام ان ربما يتم تغليظ عقوبه الغرامه ورفع الغرامه بشكل كبير بحيث انها تكون رادعه، يعني اذا كانت في مئات الالوف مثلا هنا ممكن تكون رادعه، يعني لان الحبس في النهايه بيتنافى مع الدستور، لانه لا حبس في قضايا نشر، وبالتالي يعني ليه ما نشيلش الحبس خالص وتكون غرامه مغلظة؟ أنا أوضح المادة 33 حضرتك ما تعلقتش بالنشر الصحفي فقط، هي بتتكلم عن كل من أذاع بأي وسيلة كان. أيوه. احنا ما بنتكلمش عن صحفيين، وسائل الإعلام، الإنترنت، مواقع التواصل الاجتماعي، كل ما شابه ذلك وما يترتب عليه من خطورة على المجتمع هو نص مطلق لم يقصر على الصحفيين أو وسيلة نشر محددة. هو كان لو قلنا إن هو موجه للصحفيين كنا هنقول كل من نشر بطريق الصحف. نعم. لكن هو تركها مطلقة في صياغة النص عشان تشمل كافة طرق النشر المختلفة لما لها من خطوة. وهي الحقيقة ان المواقع والانترنت بقت اخطر يعني انا عايز اقول انها بقت اخطر كثيرا، بالعكس الصحافة ربما بتتقيد ببعض التقاليد. احنا عندنا مشاكل في المواقع اللي بتضم ناس لا هم صحفيين ولا هم اعضاء في النقابة، والحقيقة انه المواقع بقت اخطر كثيرا، وبعضهم ما بنعرفش جايين منين، ولا حتى هذه المواقع ما فيش جهة بتؤسس لهذه المواقع يعني وبتسمح لها بالتواجد. من هذا المنطلق بقى، واخذا من اقوال، اخذا من راي حضرتك اللي بقى اسمنه،
يجوز اعاده صياغه هذا النص، ان ممكن تكون بطريق النشر الصحفي قد تكون هناك غرامه مغلظه، باي طريق اخر قد يكون هناك عقوبه حبس، نستطيع التوازن لتحقيق المصلحه العامه في صياغه هذا النص. لكن لم يصلكم او معلومات طبقا لمعلومات حضرتك، هل وصلكم تعديل من نقابه الصحفيين او من الجماعه الصحفيه عموما غير ما طرحوا الاستاذ ضياء؟ انتهى دورها الان بعد رفع القانون لمجلس الوزراء المؤقت. طيب، أرجو أن تبقى معي سيادة المستشار وليد، ومعي السيد نقيب الصحفيين